ما سمعت، مو بعشان إني مو مهتم، عشان شيء ثاني كان مشوش على أفكاري. طلعت من شغلي معصب، كانت سيارة الإسعاف وراي بالضبط، وصوتها باين للكل إلا أنا، وتبغينا نفسح الطريق، بس للأسف ما سمعت وما تحركت. بس بعدها عرفت إن اللي كان في سيارة الإسعاف هو صديق عمري وأقربهم لقلبي، وأنا كنت السبب في عرقلة طريقه للطوارئ. لحظة واحدة من الغفلة، من الغياب، ومن التردد كانت السبب في خسارة حياته وفي ندم عمره ما راح يفارقني. ما تعرف منو بيكون في سيارة الطوارئ، يمكن ولدك أو حتى بنتك أو شخص عزيز على قلبك، يمكن تكون أنت في يوم من الأيام. فلا تتريا لحظة الفقد عشان تدرك فداحة التردد. لا تتردد، وافسح الطريق لمركبات الطوارئ فوراً.